دايما الزوجة التانية خاطفة الراجل من بيته وعياله، دايما مضيعة الزوجة الأولى ومضيعة حقوقها وكل حاجة هي بصوا، هي اللي أكلت الجبنة وهي اللي بوظت الحياة وهي اللي خرمت الأذون وهي الشريرة وهي أمنا الغولة. الزوجة التانية دي بتعمل مصايب يا ولاد ملهاش حصر. دايما معروف ان الزوجة التانية دي خربت بيوت، الزوجة التانية دي هي اللي بوظت الحياة كلها. ده المتعارف عليه على الكوكب، ده اللي متعارف عليه في وسط المجتمع. طب هو انا اقدر اكذب الناس؟ لا، ما كدبهمش ما صدقهمش برضو، لان مش كل اي يعني مش اي واحده زوجه تانية تبقى هي كده اللي خربت الدنيا. في زوجه تانية هي الضحيه، والزوجه الاولى هي اللي واخده حقها التالت ومتلت، هي اللي راكبه ومدلدله وهي اللي عامله كل حاجه ومسويه كل حاجه. خلوني بس اقول لكم انا كنت بعمل ايه. هنا كانت الميه قطع في اليوم ده يا ولاد، وكان في مشكله، واليوم اللي يبقى فيه الميه قطع ده انا ببقى حاسه ان انا هنتحر. هنا كان في واحده صاحبتي جابت لي اللي هو البتاع ده اسمه ايه، اللي هو ده حاجه سبوع، فكنت فتحتها بقى علشان ايه اوريها لكم. كنت جايبه البتاعه دي كانت حلوه قوي. هي قيمتها كوبايه، يعني المقدار بتاعها كوبايه يا جماعه. في ناس هتقول مثلا ان الازازه دي ملهاش لازمه ومش عارف ايه، لا هي عجبتني عشان هي تنفع تبقى عيار، يعني اللي هو بتعملي كيك. اما الكوبايه العاديه تسلك والله العظيم ثلاثه. ما عندي كوبايه عاديه اللي هي المجات دي كلهم اصغر من الحجم الطبيعي اللي احنا عارفينه. المهم كان عندي هنا الشنط بتاعتي. عايزه اقول لكم ان انا اكتشفت فجاه ان انا شنطي كلها في ذمه الله كلهم اتقطعوا ومش عارفه ازاي. يعني انا عندي شنط كتيره جدا، بس اكتشفت فجاه ان الشنط بتاعتي كلها اتقطعت. فدخلت هنا الدولاب قلت ارتب الظرف ده الرف ده حاطه فيه طبعا الحاجات المفروض تتحط على التسريحه، اللي انا ما اقدرش اغلط هذه الغلطه الشنيعه واعملها، لان انا لو غلطت الغلطه دي لله الحمد هرجع الاقي حاجتي كلها في الضياع. فانا ما اقدرش اغلط هذه الغلطه، فبكرامتي كده بتاوي حاجتي زي ما انتوا شايفين. فالنهارده كنت عامله شويه مكرونه، ودي اسهل حاجه بالنسبه لي علشان لما اكون زهقانه ورايا مشوار ورايا حاجه مهمه بعملها، هو ده السهل الممتنع بالنسبه لي. فعملت مكرونه، وكان عندي بتنجان كنت عاملاه مخلل وايه وخيار كده قطعته، وكان الحمد لله فضل ونعمه من الله. المهم بقى اكمل لكم بقيه كلامي، اللي هو مش اي واحده تبقى زوجه تانية يا جماعه تبقى شريره. ياما زوجة تانية مظلومة ومغلوبة على أمرها ومضطرة. ازاي يعني؟ ده هي اللي راحت خدت يا جماعة. وانا عايزة اقول لكم على حاجة، هي الزوجة التانية دي انا مش بتكلم على الوحشين، انا بتكلم على الطبيعيين العاديين. الزوجة التانية دي راحت خدته من بيته، يعني هي راحت جرته من على السرير. انا عارفة ان انا هتهاجم هجوم شنيع على اللي انا بقوله ده، بس هي هل الزوجة الاولى مش مقصرة؟ طيب انا هقول لكم من وجهة نظري في الراجل اللي يتجوز اتنين. زمان كانوا دايما يقولك الراجل يجوز الاتنين، يا قادر يا فاجر، يعني يا اما معاه فلوس كتير وقادر يفتح بيتين، يا اما هو انسان فاجر اصلا ومش فارق له. انا بالنسبه لي بقى يا اما بتاع نسوان يا اما راجل مش مظبوط. في كذا سبب بالنسبه لي انا في الراجل اللي بيتجوز على مراته. ولكن في اسباب تانية زي مش متفاهمين، مراته تعبانه تعب يعني مرض خطير ومش عارف يعيش و او ما بتخلفش ونفسه يخلف. ففي اسباب منطقيه بالنسبه لي اللي اوافق عليها واقول عادي ده ممكن يكون عشان واحد اتنين تلاته. في اسباب تانية زي ان مثلا هو ومراته مش متفاهمين، ان هم مش عارفين يعيشوا مع بعض، او كان اصلا جواز صالونات وهو حاول يكمل وما عرفش، حاجات كتير واسباب كتير. فمش معنى كده ان كل زوجة تانية شريرة، من الاخر يعني مش معنى ان واحدة اتجوزت يبقى شريرة. ما كانتش انتي قافله عليه بالمفتاح وملبيه رغباته وعم معيشه فوق السحاب كده بشويه ومخليه حياته فله ويعني والدنيا فظيعه ومريعه، وهو راح يبص لا ده بنتي بتبيع بعسله بره ملناش دعوه، وهو راح بص بره اكيد لا. الا زي ما قلت لكم في الحالات اللي قلت لكم عليها، وراجل عينه زيغه ومش مظبوط ومراته قايده له صباع ل 20 شمع، فهو راح بص بره. فخلينا نكون واقعيين. الزوجة التانية دي فلنفرض ان الراجل اتجوز زوجة تانية، حلو. طيب بوظت بقى حياته الاولى بقى وسحبته وخدته. معلش هو راجل زيرو شخصية. الراجل اللي اتجوز واحدة اتنين تلاتة عشرة وربنا مقدره ماديا وله الحق انه يتجوز في ده لو له سبب،
لان احنا كبني ادمين بناخد القران غلط، بنحلله على مزاجنا، بنركبه كده على مقاسنا. لا، ده ربنا حلل لي ان انا اتجوز 4. لا، حضرتك تتجوز 4 في اسباب او لحاجات معينه. مش اصل هو ربنا قال لي ان انا اتجوز 4، هي مش خناقه هي سيادتك. لا، لو عايز تتجوز تاني متأثرش في حق الأولى، حق الأولى تاخده تالت ومتلت. ما تأثرش في حق ولادك، ما ينفعش تسيب بيتك وولادك وحياتك وتروح علشان انت اتجوزت التانية. ما التانية دي معلش مش هي اللي هتدخلك الجنة. يعني وانت بتتجوز التانية دي افتكر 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 ضروري ان اللي هتجيبه هنا لازم تجيبه هنا، الكلمة اللي هتقولها هنا تقولها هنا، الحياة اللي هنا اللي هنا. في بقى زوجة تانية مظلومة، اللي تلاقي كله جاي عليها، اللي تلاقي الكل بيعاملها على انها اللي هي الافعى اللي دخلت في حياته، وان هي مش عارف ايه، ان هي ايه يا جماعه. هو ده اللي انا بتكلم عليه. في ايه؟ بالراحه، مش كده، مش كده خالص. في زوجه تانية مظلومه، صدقوني مظلومه ومحطوط عليها وجاي عليها، واهل الراجل بيبقوا وحشين جدا في حقها، يعني وفي ناس بيبقوا مقاطعين بعض، وفي ناس بيبقى يفضلوا طول العمر، ثواني يا توته، يفضلوا طول العمر ما بينهم حروب ومشاكل وحوارات كتير قوي. فمش كل حاجه ناخدها بالظاهر، مش كل حاجه عشان سمعنا ان فلانه تبقى وحشه يبقى خلاص. زي مرات الاب، في مرات اب استغفر الله العظيم يا رب عايزه اقطع رقبتها بالحياه، والله ده حقيقه. يعني في مرات اب عايزه حرفيا قطع رقبتها بالحياه، وفي مرات اب بتبقى احسن من الام نفسها. والله العظيم في مرات اب بتبقى احسن من الام. لا لا لا، مفيش حد احسن من الام. اسمعوا مننا، اسمعوا مننا، صدقوني. مش كل اللي المثل بيقول لك ايه، اسال مجرب ولا تسال طبيب. فاسمعوا كلام انا، والله العظيم في مرات اب وفي جوز ام والله احسن من الاب. في جوز ام بيبقى احن وافضل من الاب 1000 مرة. ثانية واحدة يا توتي. فمش كل حاجة ناخدها بالظاهر، ومش كل حاجة اللي هو احنا بنمشي ورا المسميات. جوز ام يا لهوي، مرات اب يا خراشي، ايه ده زوجة تانية يا لهوي، العقربة اهي الحية. معلش امال العمة العقربة تبقى فين لما الزوجة التانية هي اللي عقربة وحية؟ معلش. والحمل بومة تبقى فين؟ معلش. ما هو زي ما اتكلمت وقلت ان في حموات تتشال على الراس، في حموات عايزة خلع رقبتها، خلع راسها. بس مش معنى كده ان نغلط فيها، اكيد لا، تمام. ولكن ان زي ما في ده في ده يا جماعه، زي ما في زوجه ممكن الزوجه الاولى ثانيه واحده هي اللي تبقى واخده حقها وعادي والدنيا تمام. بلاش ناخد بالظاهر وبلاش ناخد بالحوارات الكتير، وربنا يهدينا جميعا. انا ليه بتكلم وانا ما كنتش ناوي اتكلم معاكم في اي موضوع خارجيه بصراحه، لان انا شفت حاجه بعيني فمش عاجبني اللي بيحصل. المهم نرجع للروتين بتاعنا. هنا كنت انا خلصت وروقت الرخامه ونضفتها وظبطتها وخليت الدنيا قشطه. بجد الرخامه، انا عايزه اقول لكم ان المطبخ بتاعي عايز يتنضف، بيتي كله عايز يتنضف. ان شاء الله ان شاء الله تجهزوا كده معايا علشان هنعمل تنظيفات. بصوا من الاعماق، الشتاء داخل، المدارس داخله، ليله كبيره علينا يا ولاد. الشتاء بيخش مع المدارس فبتبقى ليله كبيره قوي. فهننضف تنظيفه كويسه علشان الشتاء والمدارس باذن الله. عايزاكم تتشجعوا معايا كده وتبداوا تنظيفات معايا. في ناس نظفت الله يعينها ويقويها وفي ناس لسه شبه حالتنا كده لسه، وهكذا يعني. كنت اليوم ده بصراحة كان عندي منبار كنت بنضفه. انا بجيب الحاجات دي متنضفة، والكرشة مستحيل انضفها في البيت. لو رزقي واقف عليها انا مش هنضفها في البيت، متخيلين؟ الا الكرشة. المنبار بجيبه متنضف يا دوبك. الحاجات دي يا بنات انا بشطفها واظبطها للناس. ثانية واحدة. فاللهم صل عليك يا نبي. بعدها بقى كنت قرفانه وزهقانه، رحت قايمه بقى لما كل اللي انتوا شايفينه ده نظفت الحوض تنظيفه عميقه، ونظفت تحت الحوض بس ما جبتوش معاكم، ونظفت البوتاجاز تنظيفه حلو. بس طبعا التنظيفه دي مش هتغني عن التنظيفه اللي انا مرتباها للحوض للبوتاجاز باذن الله. نظفت بقى الرخامه كلها، نزلت المجات غسلتها وظبطتها على فكره. يعني انا عملتها وحطيتها وبعد كده علقتها يعني. ثانيه واحده يا توتي. ظبطت بقى الدنيا كلها. وعلى فكره المعالق دي انا بنزلها يعني كل مثلا مره في الاسبوع بنزلها، بكبها على الحوض وبغسلها كلها، وبغسل الصفايه. الصفايه دي كانت من ايكيا او ايكيا، الاتنين شغالين. بصوا الرخامه بقت فله ازاي. انا لما بنضف المطبخ والله العظيم بحس بانتعاش داخلي، وبحس ان انا بصوا تمام يعني، انا كده زي الفل. طبعا جبنا بقى شويه طلبات كده، شويه خزين. كان البيت عايزه اقول لكم كانت حالته لا ترثى لها. كان بصوا كان فاضي جدا في الفتره دي، فجبنا شويه طلبات. الاسعار عايزه اقول لكم ان الطماطم ب 30 جنيه. الاسعار في ذمه الله يا جماعه.
مش عارفه مش عارفه طماطم ايه دي اللي بقت ب30 جنيه. بس عامه يعني احنا اتعودنا ان كل سنه في الفتره الحر القوي ده بنلاقي ان الاسعار غاليه قوي. جبت البلح، والبلح زي ما قلت لكم بفرزه ازاي كل مره. يعني البلح اللي انتوا شايفينه ده احنا خدنا منه طبق صغير كده والباقي اتحط في الفريزر. فاحنا ما يعني ما بناكلش احنا سكريات اللي هو القوي كده اللي هو ناكل كل ده مره واحده، لا خالص. طبعا جبت ايه تاني انا نسيت يا جماعه. عشان بصوا اوقات كتيره بنبقى مصورين الفيديو من اسبوع، متخيلين، وتمنتج وترجن ما تحطش عليه صوت، فاهمين قصدي. الاكياس اللي في ايدي دي ملح، الملح ده كيلو. طب الملح ده انا بعمل بيه ايه؟ بغسل بيه الطيور وبغسل بيه الحاجات بتاعتي. ده كان شبشب ليلان بنتي كنت جايبه لها، فاحنا بننضف بيه الحاجات دي. طب انا بستخدم ملح ايه في الاكل؟ في الغالب او اكتر الاوقات بستخدم ملح اللي هو الصخري، اللي هو زي الناس اللي بتشتريه من بره اسمه الهيمالايا ده. بس يا فريده اللي اسمه اللي هو الهيمالايا ده صحي جدا طبعا. والناس اللي عندها مشاكل في الكلى والناس اللي عندها املاح كتير، الطبيعي انها تاكل بملح الهيمالايا او الملح الصخري اللي بيجي من العريش. ده كان موز. بس يا توتي معلش اصل احنا معانا ورق والابله بتبيع، فاتحملوا معانا بقى. تعالوا اشتروا ورق. ماما انا بسجل يا بابا، اسمعي الكلام. فضيت بقى حاجتي ولميتها وظبطت الدنيا. كان هنا في كنت جايبه لحمه راس، الكيس اللي مسكته وسبته ده كنت جايبه لحمه راس، وكان في زبادي. الزبادي كانت حلوه قوي. احنا بنحب الزبادي البلدي جدا. والزبادي دي انا يعني مش دي بقى، لا انا باخد بقى من الكوبايه دي، من الزبادي دي كوبايه وبعملها في البيت حلوه قوي. جبنه بيضه، ده كان لانشون. ما تجيبوش لانشون يا جماعه. وان شاء الله اخر مره دخلوا البيت من زن ولادي وحش قوي. حلواني غير حلواني كله وحش، خلينا متفقين كل المصنعات وحشه. ده كان رز بلبن وكان زبادي الاتنين. كان يوم ده برضو كنا جايبين سمك. ده رز بلبن اهو، الاولاني ده كان زبادي. اليوم ده برضو زي ما قلت لكم كنا جايبين سمك اللي هو اللي ورا في الطبق البينك ده. الطبق ده والله شقيان معاه والله العظيم. بصوا ده السمك اهو كنا بننضفه، يعني يومها نضفناه. وده كنت جايبه مناديل، وكنت جايبه بتاع ده اسمه ايه، باهي، برسيل باهي حلو قوي. طماطم، عنب، شيبسي، اندومي ده بيتاكل في الخباسه كده والعيال نايمين، مش للعيال لا. والملح كنت جايبه زيت برضو، سكر كده يعني، شويه شيبسي، شويه دلع، ليمون، شويه حركات كده عشان البيت. فطبعا الحاجات دي انا اللي باكلها، خدين بالكم. عملت بقى بعد كده بقى بعد يعني بصوا خلاص بقى اليوم كان خلاص الواحد بيتفرهد. عملت قهوه باللبن. انا بحب القهوه باللبن قوي يا بنات، حلوه قوي. حطيتها بقى، دلعت نفسي وحطيتها في الصينيه الحلوه دي. بس كده كان يوم معاكم خلص.